نبغي غير يداوي وخلاص. هذا هو المشكل تاعو. والدواء تاعو منين تجيب فيه انت؟ نجيب فيه من تونس. عنده دواء نجيبو من تونس، هكذا عنده les contrôles تاعو تقريبا كل شهر في الدواء. تديه contrôle تونس ولا تديه وين تديه؟ عنده les contrôles تونس باب عنابه. وانا دوك قاعد نشوف انا حنا كمنظمه حقوقيه، حنا قاعد نشوف les centres santé قاعد العلاج راه ماهمش كاينين يخدموا. ما كانش. وكيف تديه كي يصير سخر وين تديه؟ كي soigner هكذا ولا سخانه ندير نتوسع. متوسع. نتوسع خاطر انا ما واش هو كانش. السبب تاعكم انتم متوسع؟ واش هو السبب تاعكم ولا تدير فيه متوسع؟ خاطر l'ANGI هذا ما فيه والو، تلقاش كيف تروح عنده تلقى ما كاين والو، ما تلقى لي soigner، ما تلقى لي اللي تبع سخانه، حتى نديو نتوسع. ما عندهمش تسمى تديهم لتوسع hors ولاية تاع ولاية من البواق. ايه. حنا كنا نديرو تقرير للسيد والي ولاية ام البواقي، حبيت ان تدخل يعني تاع قاعدة العلاج في مقابل مغلوقين هنايا. هذا هو الهدف تاع الجمعية، وحنا الهدف تاعنا حماية المواطن. عنده اني برا كل 6 شهور يضربها 8 ملايين. لا ما كانش 8 ملايين. منين تجي فيها؟ ضرب فيها في الخطرة من تونس. من تونس. وكيف تجي الصوار، كيف ت récupérer الصوار كاع تجي فيها؟ الناس كذا تاعهم كل واحد كيف هكا يديروا يجيبوا. رحت للمدير الصحة تاع البيضاء نتاع مبواقي ما كانش البرادي، قال لي روح بعد شهر نعيط لك، ما عيطش يفهموا واش ما كانش، ما عيطوش. عنده نية كما نقول هنا، عنده عملية على رجله، عنده عملية تاع الفتق، عنده 70. هو زاد هكا ولا؟ اه زاد لاباس عليه. زاد لاباس عليه. زاد لاباس عليه واحد شهر ظهر المشكل هذا تاع المرض. déjà عنده كما نقول هنا تنصف من الحوض نتاعه يدو، قال لي خلاص طفت فيها، ما بقات فيها رجلو. ما تحسن شوية من العملية خلاص؟ من العملية. احسن شوية، احسن من قبل، احسن احسن. تعطينا واش اسمه البرا تاع 8 ملايين هذه؟ بوتوكس. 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 هو التطور تاعو كي يهضر مثلا تهضر معاه يفهمك. كي تهضر معاه تهضر معاه يفهمك. قاعد يفهم، قاعد يتطور دماغه، قاعد تحس به قاعد يكبر. تحكي معاه. تسمى ان شاء الله يكون امل مع الدواء. هذا وتيم. فيه امل. هذا وتيم. هذا وتيم. هو اسمها رجل الاعاقة، اسمها راهي صعيبة شوية. تنصف. إيه، خرجت من هنا واسمها هذه دارته هو صغير. دار جاي جاي. جاي جاي. نصلت رجله ودارت على خاطر محتمل ماساج ندير. ماساج ولا ال botte؟ ما قالكش على ال botte. درتهم هنا. دار orthopédique هذاك اللي قال. عطاهم له هنا في la DAS تاع مبوح. كيديروا له رجلو ويديروا لك عليه. كي رحت لتونس، كي ديتو لتونس كي داهم قال لي ما يليقوش بالك هلكوه لا non، قال لي هذو ما يديروش، قال لي قال لي تاع plâtre، قال لي تخدموا بلي plâtre. botte botte تاع plâtre. قال لي botte وشغل يعني يحكم له حتى العمود الفقري نتاعو. او يجيب به مده. ايه. مده حتى تزيد. واش كنت حنا درك نهمنا انه راسو يتطور كيما نقولوا حنا، يمشي ويتعلم حوايج، تهضر معاه يعرفك مثلا بلي باباه يعرف ال sensible خلاص الزواج يخرجوا يحبوا الهواء كل شيء يشرب، عنده تاع عنده دواء. عنده يشرب فيه، ها بيوكلور. عنده دواء نتاعو. يا جوما في ال retard les contrôles، خاطر مع المرض هذا كلش شربت كلش حبس، منذ مده ما ديناش. والاسم تاعك؟ نور الدين سابك، عنده واحد 4 شهور من اللي فات les contrôles تاعو. بدا عندهم يدير العملية؟ العملية الاخرى اللي دارها في تونس عندها قلنا واحد 6 شهور، خاطر هو ندير ثلاث عمليات. يا ربي ان شاء الله الحالة تاعي فيها امل ان شاء الله. سمعت حسب الشيء اللي الحالات اللي شفناهم اكثر من هكا، بس هذا بربي ان شاء الله الحالة تاعو بربي ان شاء الله تكون. ان شاء الله انا زاد تحس بهذه العملية سمعت 3 شهور. ايه هو الانسان يحمد ربي احسن من قبل. واش تناديته؟ احسن احسن. انا فرد حاجة يداوي هذا خلاص، هذا ما كان لا دنيا وما فيها. اللقطة هذه اللي يعرض فيها شاب. ايه هو déjà راهم يديه في المغالب. ياكل يديه ياكل. الوالو الماكلة ياكل حاجة. لا ياكل كيما قلت، ياكل سنين، ياكل كيما قلت لنا شارب ولا عرضه ما فيهش. ما فيهش. ما فيهش. عنده les crises وعنده يشرب في الدوبات النوبات وكورونا. حنا نشوف حسب المعنويات هذا تاع الطفل الصغير هذا، حنا نتمناو ان شاء الله النداء تاعنا، النداء راح نديروه لعائلة سابق نور الدين، راهو ولده راهو يعاني معاناة كبيرة. حنا نشوفوا المحسنين. اللي بغى يعاون الطفل هذا يتفضل. والله ما اللهم امين.